طب تعالوا اقول لكم بقى ازاي وصلت شعري من قصر ده والخفية دي، وكان في فراغات بالهبل. بصوا كان شعري باين كأنه محروق اصلا، وفراغات من فوق فظيعة، للمنظر اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي ده. تقل وطول وبقى بيلمع وشكله صحي والاطراف مش ميتة. وبصوا وصل لحد فين، كل ده في اقل من 2.5 سنين. ازاي؟ طب قبل ما اكمل الفيديو ده، عايزاكم كلكم تعملوا لايك وتعملوا شير عشان ناس كتير تشوف الفيديو ده وتستفيد. تعالوا اقول لكم ايه البرودكتس اللي جابت نتيجه، وايه البرودكتس اللي رميت فلوس فيها في الارض، وايه البرودكتس اللي من منتجاتي اللي بجد فادتني، وايه اللي هي نص نص، وايه اللي استمريت عليها لحد النهارده، وايه اللي وقفتها واستكفيت منها. يلا بينا. قبل ما ابدا اتكلم عن رحله كفاحي للمنظر اللي انتوا شايفينه ده، حابه بس اذكر حاجه. انا من البنات اللي كان ما عنديش اي مشكله في طول شعري، بالعكس طول عمري شعري بيطول بسرعه وما كانش عندي فراغات في شعري. انا من الناس اللي شعري ولا تقيل ولا خفيف، جينات يعني وراثيه ان شعري يبقى عادي معتدل، بيتساقط برده باعتدال على حسب الفصول، مع تغيير الفصول بيتساقط عادي، ما كانش فيه قشره، وكان ناعم جدا، ولحد ما مفروض بيبتدي يبقى ويفي من تحت. ده كان شعري طول عمري لحد لما من 2.5 سنين تقريبا اتحرق كله تماما، بقى بيقع بطوله، بقى كل فروة راسي دي فراغات، يعني مراية شايفة فيها نفسي. اطرافي كلها محروقه، فاضطريت ان انا اقص شعري كله، ودي كانت غلطه كبيره انا عملتها. كان المفروض اقصه تدريجي، خطوه في خطوه في خطوه، لكن انا استسهلت وكنت مكتئبه فقصيته كله، وتعلمت ان ده غلط. شعري كان قاعد فتره طويله، يمكن اكتر من سنه، بيطول حاجات لا تذكر. فانا اللي ما كنتش بعاني اصلا من ان شعري يطول بسرعه، بقيت بعاني وشعري قعد فتره طويله ثابت، وكنت ببذل مجهود جبار وكفاح رهيب علشان اطوله وارجعه زي الاول. وبعد ما رحت لدكاتره كتير وخدت ادويه كتير، منها البرفكتيل واي ايل انتوا عايزينه بقى، واللي هو البانتوجار والحاجات دي كلها، ما جابتش معايا نتيجه. بالعكس طلعت لي شعر في جسمي كله ما عدا فروه راسي. فاستخدمت حاجه اسمها فيتشي ده كان حلو جدا، عامل معايا نتيجه حلوه، اديله ريت 7 من 10 يا جماعه. مشكلته في حاجه واحده بس، ان انت لو وقفتيه مره واحده شعرك هيرجع يتساقط زي الاول ويمكن اكتر، والفراغات اللي اتملت هتبتدي تفضي سيكه. طيب ليه او نعمل ايه؟ ليه؟ علشان هو في ماده اللي هي اسمها المونوكسيديل دي تقريبا، هو في الماده دي. طب نعمل ايه؟ المفروض انت بتعمليه مره الصبح ومره بالليل، فالمفروض توقفيه تدريجي، المفروض تستمري عليه 6 شهور، وتوقفيه مثلا اول 3 شهور ما تقطعيش، او اول 4 شهور، بعد كده تبتدي مره الصبح بس، بعد كده مره كل يومين، بعد كده مره كل 3 ايام، هكذا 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 لحد ما توقفيه تدريجي. لو عملتي نفس السيكونس اللي انا بتكلم فيه ده، اديله ريت 10 من 10 ويجيب معاكي نتيجه حلوه جدا، وسعره 790 جنيه، موجود في معظم الصيدليات. طيب لو انتوا زي ما بتمشوش على السيكونس ده، وممكن تبقوا بتسقطوا كتير وبتنسوا كتير وما عندكمش روتين يومي بتمشوا عليه، انا استبدلته بحاجه اسمها الخلطه السحريه، ودي من منتجاتي. طب الخلطه السحريه عباره عن ايه؟ هي عباره عن مجموعه زيوت طبيعيه جدا، ما فيهاش اي حاجات كيميكالز، زي الجاز، زيت الارجان، زيت الجرجير، زيت الخروع، زيت بصل، زيت الثوم، زيوت هنديه، حاجات كلها طبيعيه جدا. استخدمتها فتره طويله لوحدها من غير ديرمارالر، وكانت نتيجتها حلوه جدا ولكن بطيئه جدا، يعني ادتني نتيجه بعد 3 شهور نبتت شعري. لما استخدمتها بالديرمارالر، الفراغات اللي كانت موجوده وما نبتت في اقل من شهر حرفيا. تمام. طيب الخلطه السحريه عيبها الوحيد انها كانت بتنشف الشعر. كنت بستخدم لها مرطب يومي. طب ايه المرطبات اللي انا استخدمتها؟ مبدئيا الفيف ده من لوريال، كان بيخشن شعري اصلا، مش بيفرده ومش بيرطبه، كان بيكعبل لي شعري، وانا اصلا شعري مش بطبعه ان هو متشابك. طيب جربت ايه كمان؟ جربت واحد تاني اسمه الفيف 7 اويلز، ده كان حلو جدا وكان عامل معايا نتيجه حلوه جدا. كان مش غالي، كان ب 180 او ب 200 حاجه كده، كان حلو قوي. كانت عندي مشكله واحده بس، اني لما بخرج، عشان انا مش محجبه، لما بخرج بيه وانا حاطاه على شعري كان بيلم تراب، فده كانت مشكلته الوحيده، بس كانت ريحته حلوه وكان فعلا بيرطب الشعر وبيلمعه وكان جبار. طيب استبدلته بايه عشان ما لمش تراب على شعري؟ استخدمت بداله زيت الترطيب اليومي، اللي هو كان حاطه فيه ارجان وسمسم وزيت اللوز ونفحه من اللافندر كده عشان يديله ريحه حلوه. طيب عمل معايا نتيجه حلوه، عمل معايا نتيجه حلوه جدا، بس كان فيه برضو مشكله واحده فيه، ان بعد وقت معين شعري بياخد على الترطيب ده، فبيبقى محتاج اغيره. طيب كنت بغيره بايه؟ استخدمت ده لفتره وكان حلو جدا. دي عبوه التانية اللي انا جايباها، ده جميل جدا جدا جدا، ده من اسمه ريستروكس حاجه كده،
جماعه ده كان حلو جدا وكان عامل معايا نتيجه جباره. هو مكتوب ان هو بيساعد على تطويل الشعر، انا ما لاحظتش فرق في تطويل الشعر خالص، لكن في الحقيقه هو كان حلو، ما كانش بيلم تراب ابدا على شعري. طيب ايه كمان برضو كان حلو وكان لطيف جدا معايا ويعني فظيع، كان الكريم اللي من منتجاتي اللي هو بزبده الشيا ده يا جماعه، كان حلو جدا. كان بس عندي فيه عيب بسيط قوي، هو انه برضو بعد فتره شعري خلاص ما بياخدش، يعني بيبقى عايز يغيره، بيبقى زهق، بيبتدي ينشف من اطرافه، ببتدي افهم من اطراف شعري ان انا لازم اغير المرطب، وبالفعل غيرت المرطب. كل شويه بقى بتشقلط بين الحاجات دول، هما ال3 حاجات دول افضل ابدل فيهم. والفتره عملت اللي هو زيت الارجان بزيت جوز الهند، وكان معايا نتيجته جباره جباره جباره، واستمرت عليه فتره طويله. طيب ايه كمان، وازاي بفرد شعري، وازاي بهتم بان انا اكسره او ان انا افرده، الحاجات دي كلها. طيب افرد شعري يبقى هستخدم زيت الخردل، وده حمام زيت بيتعمل مره واحده في الاسبوع. انا كنت بعمله يا جماعه مره كل اسبوعين، لاني مش من هوايات فرد الشعر، وزيت الخردل بيساعد على تطويل الشعر، وفرق معايا جدا في سرعه تطويل شعري مع الخلطه السحريه حقيقي. طيب لما بحب افرده بستخدمه. طب لما بحب اكسر شعري بعمل ايه؟ ما بعملش اي حاجه خالص غير ان انا بحط كريم زبده الشيا، واقوم لفه شعري بكلينكس رالز كده، واقوم نايمه بيه، وشعري بيبقى كيرلي، بيبقى قمر. طيب القشره جت عليا فتره وطلعت، اكيد طلعت، وكنت بستخدم من كل فتره والتانيه الحنه يا جماعه بتقضي على القشره تماما، وبجد جباره. الحنه فوائدها ان هي اولا بتشيل القشره من الشعر، ثانيا بتساعد على عدم تساقط الشعر، ثالثا بتقوي الشعر جدا. يعني انا طول عمري عندي مشكله ان فروه راسي ضعيفه، لما بشد شعري اللي بيحصل فروه راسي بتألمني. مع استخدامي وتكرار استخدامي للحنه، انا يا جماعه لما بعمل كده في شعري ما بحسش ان فروه راسي وجعاني، الشعرايه قويه. زمان كنت بعمل كده في شعري تتقطم، التوكه تقطم لي شعري، دلوقتي لا. طيب كمان بتعمل ايه؟ بتساعد على لون الشعر انه يبقى زاهي وبيلمع وحلو. هتلاقوا طريقتها برضو عندي على اليوتيوب. دول الحاجات اللي انا ماشيه عليها، وفضلت ماشيه عليها، وهفضل ماشيه عليها لحد ما شعري يرجع تاني لحد اخر ظهري. ومع كل ده مش عايزين ننسى فضل مشط الخشب علينا يا جماعه، ب10 جنيه بس، جبار، بيعمل اللي ما اتعملش. طيب لو انا مش بحب يعني امشط شعري بالخشب، في الفرشه دي يا جماعه، انا اتكلمت عنها قبل كده وهتكلم عنها تاني. الفرشه دي اصليه، مش ب25 جنيه خالص، دي كانت تقريبا عامله 150 جنيه، حاجه في الرينج ده، نظيفه جدا، سنونها مختلفه، وجباره جباره جباره، وبتساعد على فك التشابك. ده الروتين بتاعي ولسه مستمريه، وهكمل وهقول لكم في الاخر النتيجه هتبقى عامله ازاي.